عليكم، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. اليوم جبت لكم ماسك لنزع الرؤوس السوداء والبيضاء وتنظيفها وترطيبها. هذا الماسك رايحين نستعملوا فيه الجيلاتين، هذا اللي نستخدموا به الحلويات. كي تشروه دائما فيريفيو هنا مكتوب جيلاتين بقر حلال. الجيلاتين هذا اللي هي مكون طبيعي مستخلص من عظام الحيوانات. تقراو في العلبة كما قلت لكم مكتوب بقر حلال. فالجيلاتين يقلل التجاعيد ويعطي المرونة في الوجه ويبيض الوجه بسرعة وينزع الرؤوس السوداء والبيضاء بعمق شديد. سوف نحتاج في هذه الوصفة إلى ملعقة جيلاتين و3 معالق من الحليب يكون سخون ونصف حبة برتقال، عصير حبة البرتقال. نبدأ في عملية التحضير. نأخذ ملعقة من الجيلاتين، هذه ملعقة، ونضع فوقها 3 معالق من الحليب يكون سخون يغلي هكذا. 1 2 3. ونقوم بعملية التحريك حتى يذوب لنا كاع هذاك الخليط، حتى يولي على شكل كريمي. الحبيبات تاع الجيلاتين تذوب هكذا. ونقوم بعملية التحريك لمدة 3 إلى 5 دقائق بدون توقف حتى يذوبوا كامل هذيك الجيلاتين. نديرو بسرعة هكذا. ونضيف عليها نصف حبة برتقال، عصير حبة البرتقال. هذه تقدروا تاني ديروها اللي يحب يديرها كامل على وجهه، مي انا ننصحكم يديروها الصحاب اللي عندهم لي بوين واغ في الوجه، اللي عندهم خاصة من جهة الأنف، اللي عندهم الرؤوس السوداء. واللي يديرها على الوجه ما لازمش يكون عنده الشعر، لأنها تؤلم كثيرا، توجع. يديرها على وجهه كي يكون عنده الشعر توجع، كتولي تنحي كي رجينه. دوك لي سيبورتيها حاجه واحده اخرى. مي انايا نديروها على الرؤوس السوداء، تنحيهم بالعمق، يتنحاو كامل ما تقعد حتى وحده. وشنو تبعو خطوه بخطوه، لازم نديرو جوست لا روسيت هكذاك. ومازال شويه نزيدو نكملو نحركو هكذا. فوالا. ونعصرو نصف الحبة تاع البرتقال، هذه نديرو نصف حبة تاع البرتقال. هذه وصفة أمريكية في الأصل، ممتازة. هذه هي لا فغي غوسيت تاعها، هذه هي لا غوسيت تاعها. وكان يزادوا فيها نقصوا فيها، مي هذه هي لا فغي غوسيت تاع لا جيلاتين. نزيدو هنا قلنا نصف ملعقة هكذا. نزيدو هنا بعملية التحريك. هذا تذوب لنا كما راكم تشوفوا هكذا. حنا دوك واش نديرو، نحطوها قباله على وجهنا. قلنا اللي يحب يديرها على الوجه من المستحسن ما يكونش وجهو عنده الشعر، واللي عنده يقدر يسيبورتي تسمى يديرها، معليش
باسكو توجع شويه. هذا ومن بعد نبداو تنسو هذا واش عندكم في الدار وديروا على المنطقه اللي فيها لي بوين نوار، اللي فيها الرؤوس السوداء، هكذا تحطوها مباشره هكذا. ومن بعد حنا واش نديرو، نخلوها تجمد شويه 1 2 3 مينوت، ونزيدو نديرو الطبقه الثانيه، نقدروا حتى نديرو 3 طبقات باش حنا كي نحوه يجينا ساهل. نبدا بنزع الماسك تاعنا هكذا كما راكم تشوفوا فيه. بسم الله. هنا راهو نشف، درت هنا طبقه نشف لي شويه، زدت درت طبقه نشف لي شويه، زدت درت طبقه. لي تسمى مزروبه ولا مقلقه حبت تنشف لها غابيد، تنشف لها بسرعه، تستعمل سيشوار منشف للشعر. دير سيشوار، دير دوزيام، زيد سيشوار، دير تروازيام. هي قد ما تكون خشينه، طبقه خشينه، تجيكم عمليه نزع الماسك سهله. شوفوا هكذا. نبداو توجور كي نديرو في الانف، نبداو توجور من تحت للفوق، ميم ولا كي نديرو للوجه وجهنا من الذقن الى الجبهه. وشنو المشكل في الوجه؟ ما لازمش هنا وين منطقه الراس في الجبهه، هنا وين كان عندنا الشعر تاع الراس، هنا ما نديروش فوق الشعر باسكو يوجع يؤلم. حنا نبعدو كامل المنطقه اللي فيها الشعر، ميم هنايا من جهه الاذن كذلك، هنا على الحافه، هنا تاني كان الشعر، هنا ما نديروش، هنا ما نديروش تما وين كامل الجوانب تاع الوجه ما نديروش. حنا نديرو في وسط الجبهه، في الخدود تسمى تحت العين، تحت لسان، في الخدود وفي الانف وفي الذقن. والعمليه هكذا. شوفوا هكذا نحو هكذا. نتوما كي تجبدوا المسامات الرؤوس السوداء تلقاوهم هنا لاصقين هكذا كي الشوك كي البرة. نتوما تقولوا عندنا رؤوس سوداء صغيره بصح هي راهي لداخل بعمق هكذا اون بيك لتحت. صافي حنا هذه هي الطريقه اللي نحو بها الماسك. شوفوا للفوق هكذايا، هكذا للفوق، كي ما يكونش الشعر فوق البشره تاع الوجه يجيكم ساهل. وشوفوا هنايا كش راهو ابيض، ينحي كاع الاوساخ، ينحي الرؤوس السوداء البيضاء، يوحد اللون. مليح هايل هذا الماسك. وشنو اللي عندها الشعر الرقيق هذاك فوق الوجه يجيها شويه صعيب باسكو كي تنحي الماسك تاعها، تنحي الرؤوس السوداء هذه بالطبع، وشنو تنحي تاني هذاك الشعر الرقيق ويوجعها. على ديك اللي قلت لكم انا ما نستعملش هذا في الوجه هكذا. نتوما الا حبيتو تستعملوه ما لازمش يكون عندكم الشعر، واللي عندها تحمل شويه هذا ما كان. وشنو مليح هكذا. شوفوا بزاف شاو يتنحى هكذا. شوفوا البياض. وهنا يعني الضو ما كانش ماشي مليح الضو هذا الشكل. نتوما تلقاو هنا الرؤوس السوداء. هنايا نكملوا كاع هاد العمليه، نحو كلش، نحو كاع الماسك على وجهنا، ما تتقلقوش برك هكذا. توجور دائما نحوه من تحت للفوق، من تحت للفوق. كي نكملوا كامل نحو الماسك ديالنا يكونوا المسامات كبار باسكو تفتحوا لي بورت، تفتحوا مسامات كبار. واش نديروا؟ نغسلوا وجهنا مليح بالماء دافي وبعد الماء بارد باش يتغلقوا المسامات.
باش ما يعاودوش يتعمروا لنا بالوسمو بالاوساخ. ونديرو في الاخير نديرو ما ورد مليح بزاف يغلق لنا المسامات. اللي ما حبش يدير ما ورد يدير كريم، من المستحسن صح يدير ما ورد. هذه هي النتيجة الأخيرة تاعنا، تاع نزع الرؤوس السوداء وتبييض الوجه، نزع ترسبات كل حاجة في الوجه. ان شاء الله نكون فهمتكم مليح في هذه الوصفة. هذه الوصفة ممتازة للرؤوس السوداء وكذلك لتصفية الوجه. ان شاء الله نتلاقاو مع فيديو واحد اخر. ما تنسوش الاشتراك في القناة واللايك. سلام.